السلام عليكم الاخوان، مزيانين بخير. اليوم جيت نصور لكم عبي ديالي هذا الرياض هذا، ها هو اللي جا في الولاية. ها تينا عبي ديالي، ديتي عندك على الرياض عبي ديالي، واعر بزاف، الدنيا واعرة ونقيه. هانتوما عبي ديالي فراشات، هاتي تينا منظر عبي ديالي، منظر واعر بزاف عبي ديالي. هانتوما لا زعما علاش زعما الرياضات اللي فوقي في المدينة ما يكونوش بحال هكدايا نقيات وبنادم يجي يجلس فيهم؟ ها علاش زعما ما يكونوش بحال هكدا؟ الرياض د العشاق، رياض د العامل كاملين مهمشين عبي ديالي. علاش زعما ما يكونوش بحال هاد الرياض هذا؟ هاتي والنشمه واعرة هنا عبي ديالي، النشمه د الغيار ما كايناش هنا. هذا جا في الولاية هذا الرياض هذا عبي ديالي. علاش زعما ما يكونش بحال هدايا رياض العامل؟ هاتينا عبي ديالي، شوف لا منظر صاحبي، شوف شوف الفراشات لاعبين هنا العاشر. هاتينا يا عيني، هاتينا ديتي عيني، راك راه ناشي تا رياض العامل، رياض العشاق تا هو يكون هايدا بحال هايدا. كل سنة يا واعرة الراحة النفسية، اقسم لك الناس اللي كيريحونا، الناس اللي كيعرفوها هو اللي يقولوها لكم في commentaire. ساعة عمي ديالي، الله عمي ديالي، ما تخليوش هاد الفيديو يوقف عندكم. والسلام عليكم، ودائما الجديد مباشرة من رياض الولاية. هذا كيقولوا له الرياض السوري، واش عندي الحق ولا لا؟ كيقولوا الرياض السوري، سوريا واحد فحال هيدا عام. السلام عليكم.